انا مش هاكل خضار تاني. لا لا لا، مش انا، مش دلوقتي، استنوا شويه. خلاص حقك عليا حقك. طب انت ايه اللي مزعلك؟ استني استنيه حمر يا عم. ثانيه واحده كمان وانا اضيع. القلي الكتير مش هزار. خلاص بالله عليك ما تعملش فيا كده. طب نعملك مهروس ولا ايه؟ شفت كده، لا طعم ولا فايده. ولا منظر وحياتك. ايه اللي انت عامله في نفسك ده؟ كنت ممكن ابقى احسن من كده. ومين يا ابني طلع اللي نفسه فيه؟ البطاطس كان نفسها تبقى كمثرى. ما تزعلش، خلاص قدر الله ما شاء فعل. مش لازم كل المية دي. واحنا غلطانين يعني؟ مش عايزين نحرمك من حاجه. انا هشة مش حجر، اوعى تعصرني. ليه؟ طب امال هصفي المايه منك ازاي؟ انتوا هتخيلونا ليه واحنا بنطبخكم؟ كده بتكسر فيتاميناتي واحدة واحدة. لا الا فيتاميناتك، بالله عليك ما توجعيش قلبي وانا بهضم. شايف النتيجة؟ ده ايه ده ان شاء الله؟ انت حامل ولا ايه القعده دي؟ كنت ممكن اكون فريش ومنعش. منعش ايه؟ اسمه منعش. ولا انت مخيلني؟ انا خلي بالك مخيلني وحاسك كده ايه، عامل مؤامره مع الكمثرى. بالراحه، انا حساس. خلاص طيب عشان خاطري طب قول لي انت نفسك في ايه ونعمله. يعني اجيب ورقه وقلم واكتب وصيتك قبل طبق السلطه؟ طب عايز ايه؟ مش كده. عصج لي بقى بصلتين. اهدى شويه، حتى وانا متقطع فيها بصلايه؟ انت كهينه ليه كده؟ كنت استاهل شويه رحمه. ومين اللي انت لماهم حواليك دول؟ اخوانك البصل ولا مين دول اللي انت لماهم؟ تبع مين؟ انتوا ملمومين ليه؟ هو العزا دلوقتي ولا إيه؟ ده احنا لسه بنندب، لحقنا كمان ندفن. استنى، ايه يا جدع انت؟ مش لازم تشيل كل القشر. لا ما انت بتتمسك بقى ايه من بتاع الخضار للفلاح اللي بيزرع لكل ما لازم اشيله. القشر فيه فايدتي. مش عايز فايدتك، مش عايزها انا فايدتك دي بقى. تتمسك من بتاع الخضار وتقول لي فايدتك؟ مش عايزها. سيب حته. نفسي جايه على عصير الجزر. كده فقدت نص قوتي. الواد ده كهين تحسوه كده صح؟ هو والبصل الاتنين اكهن من بعض. ليه القسوه دي؟ اوه ماي جاد. مالك يا جزر سايقها ليه؟ ما هو يا تعيط يا تنجز، ما تقعدش تبربر كده كتير واحنا هناكلوك في الاخر ولا مش ناقصه. مش حاسس بالراحه. ليه يا باشمهندس ليه؟ هو ناوي على ايه؟ ناوي على ايه؟ ايه البرد ده؟ انا سيبك بره وتبوظ ولا ما انا سايبك في التلاجة. انا مش هنا مكاني. ليه ابعتك بعثه بره؟ لا ما تقعد يا عم الله مكانك عقبال ما اشوف لك طبق سلطه. كده بقيت طري وبلا طعم. يعني انت كنت لوز قبل كده، ما تخلينا ساكتين. الله ده احنا من قله الحاجه اللي بنحطها في السلطه ما بنلاقيش غيرك، بنحطك انت والطماطم. ليه كده؟ معلش احنا بقينا كده، احنا مش حلوين. يا عم امشي بقى، انت هتسوقها خلاص. الله بقى اقوم اعمل لي طبق سلطه حلو بقى كده.